السلام عليكم ورحمة الله. عبد الحاكم النعيم يحييكم. درس جديد من سلسلة دروس برنامج مايكروسوفت اوفيس اكسل. نحلو اكسل على بركة الله. نبداو عندنا في ايتيديو في الكولون 1 عندنا CTRL c'est-à-dire contrôle 1. عندنا contrôle 1 حتى contrôle 4 دونك غنكوبيي بلا ما نحتاج نعاود نكتب. الكولون الاخرى عندي موين 1 حتى موين 2 دونك نعاود نزيدها موين 2. وعندي هنا موين اس 1 c'est-à-dire semestre 1 موين اس 1. هنايا عندي لي نون دي étudiants بوخاري جمال par exemple. بوخاري جمال. علي أيت علي مصطفى. عندي بن عزي تهامي بن عزي تهامي. عندي فدوى عالمي. عندي أبو القاسم كرم. عندي عزوز فريد. عندي قاموس سي محمد. نعيم أسماء. نجيب الحلو. ندير ندوبل كليك ما بين A و B باش نعرض الكولون. هنا عندي لي نوت عندي 12 11 14 15. تم غادي بهذا الشكل 15 13 14 10. عندي 10 15 أخرى 12. عندي 13 17. عندي 13 17 أخرى. عندي 8 17 12. عندي 10. عندي 9 16 17 12 17 9 10 13 16 9 11 9 عندي 9 8 11 8. ندوز مباشرة للأسئلة. قال لي قبل une formule matricielle. Une formule matricielle peut effectuer plusieurs calculs et renvoyer des résultats simples ou multiples. Elle intervient sur deux ensembles de valeurs ou plus appelés arguments matriciels. Chaque argument matriciel doit avoir le même nombre de lignes et de colonnes. Question 1. Galia saisir les données de ce fichier. On a déjà saisi. Question 2. Nommer les plages de données. قال لي B2 حتى B10. فين هي عندنا B2 حتى B10 من هنا حتى لهنا. هاد لابلاج هادي B2 B10 قال لي غنسميها كونترول 1 CTRL 1. باش نسميها غنسميها في لاباغ ديال لادريس نسميها CTRL 1. هنا غير نوميتها وغندير اونطري. يعني هادي مبقاش سميتها على حساب فين ما هاد البلاصه كلها. دونك الى سيليكسيونيتها غيعطيني سميتها كونترول 1. C2 حتى C10 كونترول 2. هادي غنسميوها كونترول 2 CTRL 2. الاخرى غادي نسميوها CTRL 3 CTRL 3. فوالا.
الأخرى غنسميوها CTRL c'est-à-dire contrôle 4. هنا غير نوميت حيت هادي كتسمى لا بار دو نون ولا زون دو نون. Puis calculer les moyennes, moyenne 1, moyenne 2, puis la moyenne S1 en utilisant les coefficients indiqués. Calcul de résultats de tous les stagiaires sans recopier la formule. Utiliser la combinaison de touches CTRL SHIFT entrée et pour l'ensemble ديال la résultat ديال les autres valeurs. Donc on calcule la moyenne 1. La moyenne 1 اش هي اش شنو غادي نديرو فيها؟ دونك غادي نحسبو الموين ديال هنايا بالنسبه عندنا موين 1 موين 2 puis موين S1 c'est-à-dire موين سيمستر 1. بالنسبه للموين 1 هي غندخلو فيها كونترول 1 والكونترول 2. بالنسبه للموين 2 كونترول 3 والكونترول 4. يعني غنختار هنايا غنستعمل لا فونكسيون موين وغادي نموديفي لا سيليكسيون كونترول 1 بلس كونترول 2 موين ديالهم بجوج اي بوي غنريكوبي لا ريزولتا فيغ لو با. في الموين 2 غنحسبو بلا فونكسيونيت موين مي ديال موين 3 et 4 entrées puis recopier la résultat vers le bas, même chose. قال moyen S1 donc le moyen S1 كيفاش غادي نديرو ليها نحسبوها باش نحسبو الموين S1 غادي نديرو ايغال نحلو لا بارونتيز اولا نحسبو بالفونكسيون موين اللي بغينا كتجيرو موين وكنسيليكسيونيو ليه اش موين 1 مع موين 2 اونطري تعطيني لا موين ديال S1 يعني الموين ديال 1 ou 2 divisé par 2 وكيعطيني لا موين ديالي فوالا. ندوزو دابا الكيستيون numéro 3. Nommer les plages de données F2 F10 F2 F10 نسميوها موين 1 هاهي F2 تاع F10 هادي غتسمى موين 1 voilà. F2 F10 قلنا نسميوها H موين 1 pardon. Contrôle entrée ou l'entrée pour modifier pour valider le nom. Voilà, il est validé. Moyen 1. Moyen 1. Moyen 2. Voilà. Et puis moyen S. Moyen S, même chose. Moyen S. Voilà. هكا نكون كملت دابا الرينومي ديال لي بلاج. Donc question أخرى, calculer la moyenne de la classe, puis en utilisant la formule matricielle, calculer la même moyenne en utilisant directement les champs nommés moyen 1 et moyen 2 et les coefficients de pondération. قبل ما نديرو لو كالكول تراسيو لو طابلو ديالنا بطبيعة الحال. L'ensemble des valeurs à sélectionner نديرو deux chiffres après la virgule. غنجيو هنايا غنديرو عندنا موين 1 تابعو موين 2
عنده هنا ما يسمى بالكويفيسيون. هنا عندنا 1.5 في الكويفيسيون، عندنا 2. وفي الاخر مطلوب لينا لا somme دي مويان، ومطلوب لينا المويان دو كلاس. somme دي مويان تحتها مويان دو كلاس. فوالا. بعدا بالنسبة للموين دو كلاس اللي عندها في موين أ، دونك عندنا ما يسمى بموين دو كلاس. غتكون عندي موين دو كلاس فوالا. نسونطريو لونسومبل ديال فالور ديالي بهاد الطريقة. نقاد لا بريزونطاسيون بالشكل اللي نكون مرتاح فيها. فوالا. انغيستري ليكزارسيس ديالي نسميه TP11. سلام. انغيستري. هنايا مطلوب مني باش نكالكولي لا مويان دو كلاس. اول حاجه بعدا قال لك لا صوم دو مويان. لا صوم دو مويان اش غندير ليها؟ غادي ندير لا صوم غنسيليكسيوني ليه لي مويان اللي خرجت اونطري. هو عطاني لا صوم دي مويان. المويان دو كلاس باش نحسبها اش تندير؟ كنحسب لونسومبل دي ماتيغ اللي عندي، ولا لونسومبل دي زيتيديو اللي عندي 2 4 6 8 9. غادي نديرو هنايا ايكال، غنشدو لا صوم دي مويان ديفيزي بار 9 اونطري. هكا عطاني ما يسمى ب لا مويان دو كلاس. مويان دو كلاس اللي هي هادي. بالنسبة للموين دو كلاس اللي مطلوبة عندي هنايا ممكن نحصل عليها بهذه الطريقة. قال موين، وتلاحظوا ان الفرق بين يعني موين دو كلاس اللي حصلت عليها بحال الموين دو كلاس اللي عندي هنايا كاينش فرق كبير. هكا نكون ساليت يعني الدرس ديال اليوم. تسناوني في الشق يعني الاخر في التتمه ديال هذا الدرس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.